وأصحابه بكل شيء لإعلاء كلمة الله، فلنتخذ من هذه الذكرى مدرسة للثبات على الحق وترك البدع والمحدثات والتوكل على الله وعلى. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من آيات وذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا كما ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له قولا لمن جهد به وكفر، واشهد ان سيدنا ونبينا مولانا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد مصابيح الغرام. عباد الله اتقوا الله تعالى من ثمن اللغو وخذل الخبر وانتهوا عما نهى عنه وزجر، واعلموا ان الله امركم بامر بدا به بنفسه وثنى بملائكته المصابيح القدس وثلث بكم ايها المؤمنون من بريه الجن والانس، فقال تعالى مخبرا وامرا ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا مولانا محمد امام الحرمين وصاحب الهجرتين وعلى ال محمد وعلى اله الرجل منه شهاده صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا مولانا محمد نور القلب ونور العين وعلى ال محمد فيا ايها المشتاقون الى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. وعلى اله واصحابه خصوصا من الرسول عليه امير المؤمنين سيدنا ابي بكر الصديق رضي الله تعالى ولزهد الابواب الناتج بالثواب امير المؤمنين سيدنا ابي حفص بن الخطاب رضي الله تعالى ولجامع القران امير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى ولاسد الغالب امير المؤمنين سيدنا علي بن ابي طالب رضي الله تعالى وعلى ولد الحسن وعبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى امهما فاطمه الزهراء رضي الله تعالى عنها وعلى الناس المطهرين من الزراجه صلى محمد وابي فضل العباس رضي الله تعالى عنهما ولا تمام لشد المرسل صلاه وسلام دائما مترجل الدين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين واخذل الكفره والمبتدع والمشركين. اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم دمر ديارهم واكتب لهم سترنا وسلامك وحفظ علينا ولا بدك الحجج والحجج والمسافرين في بارك وحيك من محمد اجمعين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه واغفر للمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم الاموات برحمتك يا ارحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ان الله يأمر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى على عز وجل وهو الدم والكبار. اللهم يسمعه